الفيديو دايت ما الحكومة ديستنان واني كودي ما بيتسفلين قنمون نعيش نكوني ديالو رياس تدرتنت من ديكا دمان ديني هولا ايوا شخصي الضو تقنتان ارتسفليت افاد نفهم اضغرين داني هولا مع توبلونيس دما ليتيني هولا يخصان نغلطار لازم نبدو تدرتن السيتي زوري يلا نشراتها وري 5 سنين جويت سونطاك تمازير استجريتين وابنك تباس لي تمزورتين وكنا يدرت تنتهضر نكلي مدو كالين وامي شرانا كون الدنيا والسنة الناخد شكل يرد زاير فرنسا في الاستقلال يورك يا ولنا مد نخصينا ما وريد دوك ما يدي تحطو ويرغبكو على الجنون دزد ما حلو كي وتدار يتوريرت موسى يا داوني مزدان او جات اكو يحمل نتايط وبان تايلاني فرنسا انت ديال سيني عمي شت السنت لحلا خدمتي القبائل هو دونس فرنسا المهم خدمنا اني غادي تاز الناس نعيش يا فرضي يغور ما حلو ورديت لي وتما رطرت الاستقلال كديمت دوكا لان تتلفو خو الدوريشا شان اللعب وخلنا هي سيفاس نخصمون طوات سمون توضل المهم مرت سير تهضر تردد ورتها كنت سيليني خاطر نتمازيرت مدن الحرب فرنسا اين نكون يدا كو السرشاق نتا تفاشنت لليار نسيرين نرى الحكم دا يحط الحمغار العباب نمور ينوس من يمدو كالين ويمزن ندو سينسنا البيوت نبنا نسوك الشوط برا غوري جيران تنوجه نايديانت داديس تقع مواليم دانت الدون كديم الدكال نفردنا غير نشميدي سيال الشيط دورنا يني ندا نوج مدى زديها نشعل السوق مي غير في الطريق والوقيد يمزوا فوق قالين تخوطي تشوف الدنيا دروك يزروا فوق تمازير نكلاسكسي وغا فانا غيدوين يعني غفدي داي التريجي يعني يطنطي التيني تشقيت ما يتسير داك تض ايوا يبزي غادي فرانسيس ني بداية المقاومة نكونين في الساعة نسقر نقول هذا غير نيت مزير هذا انا مهم ولا عقل غير التفاصيل ولكن استيارا نتياط في حديث تخرميز صح بداية المقاومة نمقرو ورد تعمر انت مزير تبدا تنتلي نجي غاري ونطا كان فرنسا بالناس يعاون تنبط نتمازير 3 نيوفوس بيتنيتي تيحرين ايوا غير ندوي لا مية نت البيوت اللي اختي نسن تي انا نسكنت غير ناس ندي المقاومة افدا دي سن ميتيتي السرن دون تستدار ان ناس يما شاد وانا تيتي السرن 5 سنين 4 وصلت بوبا يما وركباين اخترت تداوت الناس تدون الناس نهات انا وانا تيتي السرنات عين نداء بدنا نيجي ما حرز مناسية الضغط يا ودي نداش خوان وادا دغيا يدروس انت مازيرت عربت مزان يا ودي البراءة يوكي تدون يا تسلام اكون عاون ربي صافي الدون فان نايمتني البلاشة تندي يد الشيطان وكل يست دات الطفاغي المدرسة اخترت مسيران غير بعض تخدم جوين غير بعض تعاوني شانتو تمين كوين نسن حلا وري ندي خسير انا فخدمتي نثار تكسنت الزيتون رتاسين تيزلان غادي اذا تفتر سكسوي تدار ودي اذا تسخربو شوك شي تدار تيوار تاسيزلان انا تمو ود نتاتي ميدي وثنا اللي اذا طغنا ستيران انتو دارتينو كلو لي غدا السن 24 واحد 1956 يتجرجورا يات الفاميلا وخلاتا مسلشت ما تجارياس طمطوط نتا دارت بدات تسير خول شاف هذا تقنينا تيزين نادي زري الوليد ناني لاني فرنسا طيمو يازنا هاد شانت برات نغطو فين تمازير تيني غرم كل شيء نغا اختي نسعود نكوني فرنسا اني لا الوقت لان 1954 يوم حرابدانت المظاهرات دي غويان في الاستقلال يدغ لحبة تزير مطرح تخدم كيران تخدم يما يكتفا ورتكي مال المدرسة قرد عنا خصنا تعاود القصات خوكيت ما تلقيتي تعاود
مرتو فيتي اللي انت دي غير في ذاتي او نكيني طغوري شكون تسنت تماننت يداو مورنس لي اللي انتو ورتري هادي الدوين وربانس ولكن نكينو وريريني عسان طغوري نشي الصحت وراك يسلخسي مهردي ندوفواني كيزالن ولا يطان يدروسا وكما يددو خص المدرسة لنا ورياو نكي ميشيرن تحت الصفاح طغوري سيلو قتلا وكيتيو يمو حلادين نتشجلي داك ايتي تمقطع المدرسة يا غورا أمو بنيغ ورد تهنا خصي يدفغ طحلا غوريت للي هكا نكسي ما يليه دا طيبها بزاف دا يفتح المعلمين يما دا يتكات نضبط غاسي تنوسان عارت النون خص دير دا توغول شي غا يحسن تدير الغياب دا نتفاني كدي ندوكال نفريد الكارطة بالدوشة القنطرة ندوساسي فين غدي جيران عارد فانيت المدرسة موني تسندد يا عمي زدنا غرا وخلا المعلمين النهضة سنين تيني لي باعبلو يدبايي من اللال شكو دا السنتي من ساتي مليلين دا نقرا نكون ست فرانسيست دا خديني المعلمين فرانسيس نقراياتي يدليسن القراية الدورية الكتاب أفاديس يويرتن أي اللي نمازيانا قديم يجان شرافة وين تصروما يوجرتن يسكرف سدينا روما الإمبراطورية الرومانية الشنمي وراسغين رمينا الدران ميدا السير عيننا طقوالنس باخوس يزنزاسنت يصيد تالي تطفئ إشاسنت لانسيني باخوس يمزريني مزيان ودغي زنزال الماتش دياني جا الإله نستنين إله الخمر ربي اللوساك يوا داسكسيواني كيدا سيجراني يويرتن هاي اللي دنخ يقيم ديه الحال ما غاتيتني دلت تيجايزن يغزادي يني شميتني كامي الجرى هاي الدغمي تيسيل غاين سونو دوينا كسنخ مروري دي المعلمين فرانسيس نور عولا تيزير هاي النغمي دا طيمان تيسيل يعرب داك التنين تمازيغت ليست إلا مؤامرة فرنسية استعمارية معناها فرنسا يدا غي السيرن وهو يوا ديتنا يدا غي الصغران نعطنا من ديد نكا تتاروان ماين نجا مسؤول حلال المعلمين دغي فرنسيسن هو دا خص المدنة إنا حلال الإنسانية النيري الخيرين خويا ندوري التزنفوس سينا وريجين وينز صغرناك المبادئ القيام إنا يان الدين وردا خدوك الشمن يان الصحت هو شي دا تنقرصت فرنسيست لا حلا تعرفت لا تمازيغ عاود القران والود لا انتي تسنت المدرسة تا سنت التنين الزاويت تالي سقران تاع عربي تد القران يكو رجين انيكي يا ربي ما يديكش من زار سنت عاود الجامع خص كان يدوري فرضين يديس الزول لا رمضان شكو الحفيظة القران لا حاود ما يديش يجي نسد عاد الزال خو تيخسيتو يلسطرنت يوداي نختي تا مسيحي نختي تا مسلم تعبادينا جاي نغدا تزلاتي تفويد تتريد فوناس نغدا تستغفرتي وسردون نغور دوك التعبات تا وضحاه السيرين نتريد إلى هم من الدين الشغل نشاينا أريد دوينا وديان أي ضايد غورنا يتمازيرت دو ضايد إلا نتقفنا لا نتغورنا يتمازيرت إدم الدين تي فرانسيسين تدام التنين الراهبات دا تمعاون توتمين تمازيرتي واهلي اللهموم أو تناريرون دا ستعاوند إلي ندير الرهبان فرانسيس نايديان النيش ودالت معاون دي غادي ريزن إلا بعطاك دا التاويل المونتي يايت المقاومة سيغاريون ين الدور فقنية فرنسا ديان اسم نسماكس دي التاوي المونتي يايت المقاومة سيغاريون صافي طفن تاوين السوفانت القبايل وانت دي غسيت لقنتياتني الدزاير معناود لي بيغ بلونط عاونا غواهلي وسارنتو الخير نسن الصغرنا إلى المدرسة نعتنا غواهلي خفي زورانا نخ نيتني هايدي السيرن ديكسيونير نتمازيغ تامزوارو تنمير نسن غورنا يتمازير دي الناس يرتيطها العسكر نفرنسا حطاني هنا حطونا شال واني معقولو الجين غي في التعدان ولا التعدان خفشاي مدو كالينو إلا نضغر دازار سلوفن فرانسيس اللي كرفيد الحوايج ميزاري التاريخ نكوني داد نتاسي السردين دينا بيريمان عرت نتتشا بعدا ورجينا يا غفوت حاح لا نقني نغرنخ دات نتربى ما يان دوري الدوديان وفرانسيس يصورنا يان هو السار تبدو عليك برا يمشي إني اغتنين سول لونتوراج غورس
غالي غزار سالي سيدو سيخ حشي غاس دي فرنسا الزنزي غاس كرخت يا السيمانه طرتو يناخ يدو دي غيسات الزنزي غاس نتكاليون تدني خشاية المقاومة فرح يريزن يرانا نعيشي يتللي ورينينا تنزد مزيرتنا داية طغط الحالي جانا غيريزنا مويطة غاتي وتميني تمتات نخفوا شالنسن ابتدا تدوس العاصمة لوقتنا أو تسول تستمزيرتي الطوبيس نعد دمسنا ممنوع يدغيجان يتمزيرت نداد داسيا غوليو برا تيسوتي وين طارت الاستقلال ديوسينا سافوا الدرار يزرفاننا أوالنا ثقافانا يزوراننا أسافونا غيسوليا غاود يا مدوري ماني النهار المعلم سيات الصورتي ندوز تمانين وسيف أرد تهدر نكري سمو النينو إما حنير تتصياد تشود وتغطو الحكمة يتنايت الحكمة يدي مشتين دين نخصافي يا انت تمتر فتحت الدخل ساعرت وغطو ولفت اللقنا صاحبي يق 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 شراتي ريزنا صاحبي ياسن شي تظليتي لتنستشود اي ضاي جنني لي عدم سوال لنا 5 سنين صاحبي تني لي عدم علينا ولس مزيرتين السند اي تدزاريتني نعان وريد داودي فرانسيس دغيما دون دي شيران تزوينا دات تدوني يتمتينت ايوا رغيف النخت فلان لسان مزيان وغرسني اللعاب نسنيت ماشي اللعاب الدان يطلق زمن ايوا يبدا ينشري الجزيرة وتهدد الاستقلال ركب في غتا الدار تاد مناضي بدا يسين ضربون الجزائر صويون برا رشقن ولكن مقار رشقان نيكس بقولينو كم الزيغ لوقتنا ورزريغ الحرب يستسكر في سمدن ورد زريغ اللي إيمان هذا ما ينواس صبرا إني غمدن لنا غايت السنة سولدان تشاغرون عارضا كنت زير ما يديجان تمارا تيلي هند نمز الاستقلال نغالصا في سقتي القبائل للجزائر الجند الزيعات لا دارت الاستقلال سيانو سكواز أروين الضباط الولايات السشرات نيتني درايس إيوا تخوت درويت ميزارنا وقعنا 400 بنادم سكواس 63 سي سكواس نا غيديلو لي شاين سونو دايتيني عتا مازي غيديد توريد الأعراب يبدا الوعين ودا يتاليسي لوقتنا ونيت فنطان بغاط إجانا غادي مرشو نبقى شالنا والسننا تخوتي القبائلي رغم النظام متنديس واحلين مدن طارتو إنا إماني النادي المعلم سيات الصورتيات الفادي خسيان وسيف إما حسلتي القرطاس ديري كتير هاد المعلم ستمازيرت إننا غاتسين أي تمازيرت أي توات نتل القرطاس هو طلع عسكر الجزائر يعني موت يدغار يزريد 5 شيران هنا تيوين السبيطار اللي يتعالجن مشي دغيا يزري ختام زيتينو تخوطاق يعني شار الدق خود خيتير تمقات ختا عرب سد ميتيتي والان ارتيري ختا فرانسيس شكون تا تسنقري المدرسة تما زياد خلات لحد التقوي او سفار ممنوع شام يولي خص الليسي سنقلب ندي ختا غوريست عربيد يا انت يا غير ميوكو غير في النغيع وربي تعربي تدخل فو يوينا غدنا كلاساتي دان تعربيتي مصر يوقي من غير في النار اخت التالغن وهو كنت نفعت عربيد وهو قدوة السفة عمال وهو كان وأخواتها وهو إن وإنسان وما فتئة هاتورتنا حميلة داتنا قرايا هاتنا مقديته هاتي مازيغنايا هاتوري دي عربي معذور بوحسون دايس ملاني مصريين الناخ كاع الغزار سمك الشمخ عاودني كوار السنة وتحاح يتعربيد الصنغا دورو غي سمينو صافي شاياطن وتكول مريد سقساتي سي تورز يضيع لك سنة عربي لا والو اوري تورز يوتحاح ما اشكو دا التكسي وهان النظام يرادا غير رز هذا غير مسحكوا إلا أننا نغراوري فرانسيسن مسألة تقاومانك الغياب يدوري إلا نيوفوس لوقتنا هاد التغياب المهم كاد نجمع داسكسي وانك دغي الفرق يارتسوتي وين نايا غرانست فرانسيس الوقت اللي دتي نايا غرانست عرابت
أرتيني غان ما غلي قلنا لي تعربي الوقت اللي خشم ملاحه تكلخ الدنيا الحكم التنيت لا حميدي غران الكتب لا حميدي غران وضحاه نك تعربي تاراو مقد خط تفطوري فرانسيس أبدا مروري الدين تاتو ورنادي سين غواحلين الفلاسفة المفكرين أم ديكارت زولا فيكتور هوغو بودلير دواحلين يعاوننا تسيد غابري ديتو دارتينو يحلا غوريا وداد غير غينا تورون مدننا تورون ست فرانسيس أما مولود معمري مولود فرعون نينا مداكل ألبير كامو من غنب 1962 لفت المطور يدخل وسارنا ديتوه إما تعرفت منيش أدي تصامح منزل المفكرين الجزائر ناض الفلاسفة موضانني غيتورون ست عربيت مانيتن ورختي تعرفت خص المجتمع الضغي في اللسني يفرغن وريقرانا وضحاه تمازيغ دوالينو دوين ما دوين تمازيرتين ورتيطار سميت دم ممنوع تيطارتين المدرسة نتا تستورو غي سفرانو دي زلانينو دخول دوري الساولخ دا تعرام غنيش أميز دا يستطاكا وين نوريرين النيلي دا يدا السليد غي زلاننا انت مازياد نا يعمر نس العوايد القيام تير روزاني قديمنا دا التيسين غيسنا لا دا بدا قنيلي ايد غيد ورين نامير داتك شملية الثقافة وريهين تينا وهو دويطوهو أمزروين نغي يعمر سيمن غان كانت الرومان العثمانيين الفرنسيس ني عرابن ظهورنا القبائل تيا يكتزيوت نمزيل أنا منسلم أنا مسيحي أنا داي أنا النور التعباد لو كوت لحكو المشكل ديالنا وري اللي الدرع أم طمزيتين ويل المدرسة أم تيخدرتين ويل الليسي قالوا راك يسلاخ صدغياب ويدي ساك قماي القسم تيل اللي مراتي للي ضد زاد الأساتذة أهل الشغاب شحال من الدور هرتني دا يسوفون طغوري يغول غاسنا نديا اللي يوحل نهرتني ندورني فوق تمازير عينا ويت اللي سي برا ميا نوسع قال غاس 1974 تلعب الجزائر البرازيل دو غيب وخفرج غتيس اللي نقول وريري الحارسة ديال رزما كشمخ ورزم والو وريري ورتريت خونو تختسيت سنتو كيمين ديالنا نرويت تيتني كينيت يقول النواوى اللي دارا سكوت ترني من فوا بورتو ورجنت يدا غور خسيدينا اي نفغ طوري وراك يسلخ الشخبات تباسليت ني تا الكرطا ني تا الشميت ني تا طرق الكاس انت كان يقدم الدكلا عار مقطوع عنه الله يستر ينطور ما ناض لخوت نوك شمسيان الصالون غوريان وحلاق والسكو ونكوني ما يتنرى يميح اريتنا علينا ينسو غورس يعني صحان النيش غور سكو باين بسم الله دغي كادي فست والو الحق ما يتسير يا رختي تستسيا اني نزيزوار ديري كتاسي ختي وخوان سنا الغاس تدين موني اغني دم الميت ورا غندينا يطرني اني غنكلم وتاع صافي تيرو لين يا غاكا في الطاوج قلتنا وراك شي مخصت دارت دات نسكسي وخسي كيورين دغيا كدها البوليس تصاري الدون دغيا كدهاتن قلتنا نسي اكبر كلشي ارد والور ديال الدين بس كان طفال كارنيكس تيزي وزو وهولو نور عدي يغاب كيدام نربط غاب سكسو تزاريت السندي عاستي مصغي الزهما كان عاود غاسوك ميدي جران تاويس استدارت صور ما تدزاز تفاد ما ارتال يا وردان تيراتي نيدا تالا يا اللي طيما الحالي تنادا تالا المهم عاود خشوي سقسان ديال الجندار اوين صورسن عمرني المحضر قيم غورسن ديالنا 24 ساعة افادت الدور ويسين صور الوكيل يدفع يا زوز يدفع النصائح عمرك هتسالك تفاضل الدغورين عندك كداوين تفرع هي وري متوليه لا حديث بنيق الله شام لا يرد سنيني الوكيل صافي بالك عرقات سادي دوست الدار الناس داك يدي غد جرايتينو السير غادي ايات باسليت الشنيع فين وين سول المحكمة
غير ضايدة سنولا يمدو كالينو السيمانة ضايدة داني شمل عديد قيمتي لمان.